حاولت اختمها ختام مسك. راح نحكي عن السينثيتيك فيولز. السينثيتيك فيولز غير مطلوب بالماده لانه مش موجود بالشورت ديسكريبشن، بس لازم تعرفوا عنه كطلاب طاقه متجدده. ما حبيت اضيفه لكم بس حابينه فور فن. وراح ناخذ السلايدات عن لا الويف ضروريه، مع انه هو فيديو كتير بسيط عن الويف، وراح اكمل عن البايو فيولز اللي هو بالسلايدات. بس بالبدايه بدي اورجيكم الفيديوهات اللي عن سينثيتيك فيولز لانه هو رائد زي ما حكيت لكم بالنسبه للقطاعات اللي ما بقدر ادخل فيها الالكتريكال فيكل. طبعا يا شباب اختصار الالكتريكال فيكل بتلاقي في نص الحكي بيقول اي في، اي للالكتريكال وفي للفيكل، هو السيارات الكهربائيه. فراح تلاقوا هذا الاختصار دائما موجود. هاي عن الويف السينثيتيك فيولز بالاول. Biofuels are combustible fuels created from biomass, which also means these are fuels created from recent plant matter and home use. Become. Chances are they'll say pilot. Aviation. It's one of aviation اللي هو عندنا قطاع اللي بدك الطيران، وهاي مشكلتها انه انت قاعد تطير لمسافات طويله بدك وقود. ما بتقدر تقول لي انا بدي استبدله ببطاريات. ممكن يدمج من البطاريات وخليات الفيول سيل اللي بتعتمد على الهيدروجين، بس هي كميات كبيره ولسه التكنولوجيا مش ناضج مشان استبدله. فقاعد بحكي عن اكبر قطاع مستهلك. على فكره كمان لسه ان شاء الله راح تاخذون ماده الطاقه والبيئه، من اكثر القطاعات اللي بتنتج عندنا CO2 الكونكريت اللي هو انت قاعد بتصنع مشان عمليه البناء. راح ان شاء الله تحت الطاقه والبيئه، بس انا قاعد بحكي عن مصدر هائل CO2 ومستهلك كبير للكونفنشن. بده وقود، بده بترول مشان تطير، واحنا ما في حدا صار يعتمد انه مثل تقول خلص الطيران ما في له داعي، سواء كطيران شخصي او بالنسبه للاستيراد والتصدير صار انه هذا بنعتمد عليه. فكان بنحكي عن قطاع كبير، والبواخر كمان نفس الشيء بدنا نزوده بطاقه كهربائيه نووي. يعني دخلنا الالكتريكال فيكل اكثر شيء ماكسيموم الميديوم، يعني هاي لسه احجام السيارات اكبر بشوي. حله للميديوم هي وجود الخلايا الهيدروجين، رح ناخذ عنها الفيول سيل ان شاء الله. اجى هذا القطاع بدنا ندور له بديل. بديلين اثنين، بايو فيولز وسينثيتيك فيولز. البايو فيولز والسينثيتيك فيولز هم اثنين عباره عن وقود يصنع، بس بيعتمد على المصدر تبعهم. البايو فيولز بصنع من البيوماس اللي اخذناه محاضره عن الفاتت. سينثيتيك فيولز استرجوا هلا كيف بتصنع. It's one of humankind's truly great achievements, connecting people and shipping goods around the world on an unprecedented scale. However, it also contributes significantly to CO2 emissions. If we want to reach the sustainability goals of sustainability هو من عندكم مفروض انه المصطلح الدائم. على فكره يا شباب السستينابيلتي بضلوا طول عمركم خصوصا كطاقه متجدده، لانه هذا اهم شيء اللي هو الديمومه. اذا انا بدي ديمومه للارض لازم احافظ على الجلوبال، اتخلص من الجلوبال وورمينج وابلش اعمل بالانفايرمنتال افكت اقللها. وهذا صار في اتفاقيه باريس. هاي اتفاقيه باريس والازمه البترول هذول كلهم راح ينعادوا بكل موادكم. لما اجتمعوا كلياتهم واتفقوا انه هلا لازم نعمل الخطوه باتجاه العالم تقليل كميه CO2، وعملوا اتفاقيات وعملوا تقريبا حتى مواعيد بتقليلها. اللي ما بعد هاي المواعيد راح يصير في عباره عن بينالتيز. عندنا راح يصير المبدا عقوبات على اللي بينتج كميه CO2 اعلى من المسموحه له، وراح ياخذ كمان اللي بيقلل الكميه راح ياخذ عباره عن زي فوائد بالنسبه له. راح تصير كميه CO2 شراء كميه CO2. مثلا انا دوله صناعيه مش قادر احافظ، ممكن اشتري CO2 بيرميشن المسموحه لدوله ثانيه مش صناعيه، ادفع له مصاري مشان يعني اقدر اعمل ايميشن اشعاع للCO2. راح تصير تجاره CO2، راح يصير فيها تجاره بين الدول، بين المصانع نفسها راح يصير فيها تجاره، لانه راح تتحدد كل دوله بكميه CO2، راح يكون قياس لكل كميه CO2 راح تنبعث على الارض. بقول sustainability انه انا ديمومه للارض، انه احنا الديمومه الاستدامه، انه انا الارض اتركها للاجيال اللي بعدي يعرف تعيش عليها. هي معنى الاستدامه، استدامه من جميع النواحي. ارض قابله للعيش، يعني هلا احنا وصلنا مع مرحله الجلوبال وورمنج بنحسها، اللي الاجيال اللي قبلنا اخذت البنفيتس من استخدام الوقود كرفاهيه وما عانت من هاي المشاكل اللي احنا قاعدين بنعاني فيها.
استدامة ككوكب للعيش عليه، استدامة لمصادر الطاقة. لسه الأجيال الجاية في طاقة تقدر تستفيد منها، مش إحنا استهلكنا كل الطاقة. إجا إنه sustainability لازم يكون في ديمومة للطاقة وللإيرث مشان نقدر نعيش عليه ككوكب. Of the Paris Agreement, aviation will need to drastically reduce its CO2 من emissions. ضمن القطاعات اللي لازم تقلل ال CO2 اللي هي القطاع عندنا الطيران. For short-distance flights, the solutions could be flying electrically combined with hydrogen and fuel cells. إذا كان الطيران القصير اللي هو بيكون مثلا جوا الدولة نفسها أو مسافات قريبة، قدروا تقريبا يلاقوا الحل، مع إنه لسه التكنولوجي مش كثير قوي، هو يعتمدوا على الفيول سيل اللي هي الخلايا الهيدروجينية، ورح نتعرف عليها كيف تتولد شو ميزتها. ممكن يدمجوا كمان الإلكتريكال بطاريات، بس هاي للشورت ديستانس. هيك إحنا طيران لأمريكا على سبيل المثال أو للصين، احنا عندك بتحكي دول قاعده بتقطع الكره الارضيه، فبتحكي عن طيران 14 15 16 ساعه. هذا شو بده يعمل معه الفيول سيل؟ These are long-term solutions, however, and are a long way from being available for long-distance flights. In the coming decades, one substantial way of achieving the necessary CO2 reduction in aviation is to use sustainable aviation fuel. هلا SAF Sustainable Aviation خاص بقطاع الطيران فيول والوقود. من الساف هلا احنا اللي بندور عليه اللي هو الساف فيول. ساف اللي هو Sustainable Aviation Fuel اللي هو ما بيعمل CO2 emission وبديل عن الكونفيننشال. هلا راح يستخدم مصطلح الساف كثير وهو متداول. Or in short, SAF. SAF is the descriptive name for various aviation fuels that reduce CO2 emissions relative to fossil-based kerosene, and which can be used in place of fossil-based kerosene to power commercial aeroplanes. To be used in aeroplanes, SAFs must be certified for safety, performance, and sustainability. عشان نقدر نصنف إنه هذا الوقود عبارة عن ساف لازم يكون السيرتيفيكيت ويكون موثق أو معه شهادة سيف، يعني مش قابل للانفجار بسرعة، بيتحول لغاز وظروف طبيعية وممكن يسهل الاحتراق لو شرارة جنبه. إنه بيرفورمانس تبعته ما تأثر على الأداء الطيارة، وسستينبل يعني هو دائم ديمومة لإله، مش تعطيني هسه وأحول الموتور إلها وبعدين ما فيش ديمومة. Well-known SAFs are bio-based fuels. البايو فيولز يعتبر ساف سستينبل لأنه أنا بقدر أزرع الكروبس أو أحصل من البيوماس. عندنا البرفورمانس تبعته نفسه الفوسيل فيول. فالبايوماس ممكن أصنع منها بايو فيولز اللي هو أخذنا المحاضرة اللي فاتت. Obtained from sustainable resources like waste oils, and they can even be produced from woody biomass. لحد الآن الويست أويل ما بعرف هو يصنع بكميات كبيرة ولا لأ، بس قاعد نحكي مصانع للشبس، وفي عندك المطاعم. لو بس هاي الخطوة تجميعه ما بعرف ككمية الشباب، لأنه أنا مش متخصص بهذا المجال، أنا ما أعرف قديش الكمية التجارية اللي لازم تتجمع، بس قد ما فيها بتكون مع other sources، خصوصا هذه أصلا مضرة بالبيئة لما يتخلصوا منها. تجميعها بس هو طرق التجميع وين تتجمع، إنه يعملوا منها اللي هو البايو فيولز أو حتى البايو ماس مباشرة، لأنه هذا عبارة عن used oil. Renewable waste and residual waste sources. Another kind of SAF that is receiving increasing attention is synthetic kerosene. synthetic معناته صناعي. كيروسين اللي هو البنزين. فهون عندنا قاعدين. An example of an e-fuel. It is made from hydrogen generated by using green electricity. هنا من أول الصعوبات، أول ما إجينا توليد الهيدروجين أصلاً بيحتاج لطاقة عالية. هيك الهيدروجين مش جديد، من زمان كنا نسمع إنه في بدهم يعملوا سيارات بتشتغل على المية. يعني أنا كنت دائما يعني كيف مية معقول بس المية تتحول، خصوصاً لما كنت لسه مش داخلة بالتكنولوجي. هلا إنه أنا بقدر أحول المية لهيدروجين بس بحتاج لطاقة عالية. إذا أنا الطاقة العالية استخدمت فيها الكونفيننشال، طب ليه؟ كنت مسكت الكونفيننشال وخليته تحرقوه مباشرة. فهون التريك اجت، وليش الفيول سيل والسنتيتك رجع طلع مره ثانيه؟ لانه انا راح استخدم طاقه متجدده، وهي واحده من اساليب تصريف الطاقه. يعني احنا في عز الظهر
بيكون أحمالنا أغلبية البيوت مطفية، الكل بشغله، ممكن المصانع ما عملت تشتغل كثير، أو مثلا يوم جمعة. ففي عنا إنتاج من الطاقة المتجددة الغير ما يتم التحكم فيها، مثل زي الويند والبي في. صار عندنا فائض منها، بقول لك هلا بدنا نخزنها كهرباء. طيب ليش تخزنها كهرباء؟ استخدمها لتوليد الهيدروجين. الهيدروجين عبارة عن وقود، سواء كملته كسنتيتيك أو كملته فيول سيل. اعمل محطة توليد الهيدروجين بجنب محطة توليد الطاقة المتجددة. يعني هون عندك بي في ويند، أي لحظة عندك زيادة بإنتاج الطاقة ولد هيدروجين يخزن. بصير عندي تانك فيها بطريقة تخزين معينة، في عندي هيدروجين يا كمل العملية وصنع سنتيتيك فيول، يا أما خليه فيول سيل. على جميع جهات الهيدروجين أنت هيك خزنت الطاقة المتجددة على شكل نسميه شباب الهيدروجين والكهرباء انرجي كارير، حامل طاقة. مجرد ما وصلت لهيدروجين أو كهرباء فأنت رح تقدر تستفيد منها بقطاعات كبيرة. الهيدروجين كمان تقدر تستخدمه في التدفئة، يعني في توليد طاقة كهربائية من أول وجديد إذا بدك. يعني هيك الهيدروجين يعتبر من وسائل تخزين الطاقة المتجددة. إذا عندك طاقة متجددة متذبذبة لا تخزنها كهرباء، ولد هيدروجين بيحتاج لطاقة عالية. فهون إذا أنت استخدمت مصدر طاقة غير متجدد لا يعتبر ساف، لأنه أنت أوريدي حرقت السي او 2، ما حرقته والطيارة بتشتغل، بس أنت حرقته وأنت بتولد الهيدروجين. فإذا بحتاج أول شيء المية بحتاج لكهرباء عالية مشان الإلكترولايزر، بحولها لهيدروجين وأكسجين. أكسجين بطلق على الجو، الهيدروجين برجع بسحب CO2 من الجو، بصير عندي H وكربون، وكل المركبات العضوية بتتكون من الهيدروجين والكربون. بحدد السلسلة تبعتي وبقدر أحوله لأي نوع من أنواع الهيدروكربون اللي هو قابل للاحتراق، زي ديزل، بايو ديزل، سينثيتيك ديزل، حدا بسميه هو إي فيول. إي جزء من، يعني ما بعرف، من كوميرشال، بس بستخدم مصطلح إي فيول. فنتيجة يعني عملية التصنيع بقدر أحدد شو طبيعة الفيول اللي طالع معي. فإذا بتحتاج لمية، بحتاج لطاقة عالية، طاقة كهربائية، خاصة كهربائية الكترولايزر. بحول المية لهيدروجين وأكسجين. أكسجين بيطلق بالجو، الهيدروجين باخذ CO2 كابشرنج، بمتص CO2 من الجو، بدمجه مع الهيدروجين، بصنع مواد العضوية اللي الكيروسين العادي. فبالتالي هذا صار عبارة عن synthetic fuel، synthetic kerosene. And water, and from carbon dioxide captured from refineries, or simply from the air. There are multiple ways of producing synthetic kerosene. We will show you one of them. An electrolyzer splits water. هاي واحدة من الطرق، طبعا هاي بسيطة. أول إشي بتولد طاقة كهربائية وضروري تكون رينيبل، مش رينيبل ما بتتم. مع إنه أول تصنيع سينثيتيك فيوز تم تصنيعه بألمانيا، ما تم بهاي الطريقة. ألمانيا فترة معروف إن ألمانيا ما فيش فيها مصادر بترول وبتعتمد على غيرها، فكان لازم تصنع. شو عملت؟ ما أخذت السي او 2 من الجو، أخذت من الكول، من الفحم، واستخدمت طاقة كهربائية عادية مش من رينيبل، وصنعت مشان طيرانها. هي استخدمت السينثيتيك فيوز بس مش بالطريقة المرغوبة حاليا، اللي هي إنه يكون عبارة عن بديل نظيف للبيئة. كانوا من الناس اللي صنعوه، بس صنعوه بالوسائل اللي هي مش كلين. جابوا فحم كمصدر للكربون، واستخدموا الطاقة الكهربائية الناتجة من الكونفنشال، يعني حرقوا العالم بالنسبة للسي او 2، كان في سبيل إنه يغذوا طيرانهم ويكون في وقود له ما ينقطع مصدر الطاقة عنهم. سينثيتيك فيول كفكرة من زمان، بس كتكنولوجي إنه يعتمد على الرينيوبل هي الجديدة. فهنا شو اللي بيصير؟ بيكون في عندك في مية بيتم سحبها عن طريق الطاقة الكهربائية في الكترولايزر، بيفصل المية لهيدروجين وأكسجين، بعدين بيتم سحب السي او 2 من الجو وبيعملوا سلسلة الكربون، الهيدروكربون. Water into hydrogen and oxygen. The hydrogen can be combined with the carbon dioxide at high temperature to form syngas, a gas mixture consisting of H2 and بعد ما حدا السي او 2 والاتش رح يكون في H2 والسي او. هلا انا بجبرهم يتحدوا مع بعض ويشكلوا السلسله اللي بدي اياها. CO. A catalyst then stitches the molecules in the synthesis gas together to create long strands of hydrocarbons. Finally, these strands are cut up using a 100,000 مركب عضوي بتسميات مختلفة مكون من الهيدروجين والكربون والأكسجين. فأنت بتحدد إنه شكل السلسلة. هم معتبرين رمز السيزر بتعمل قطع للشبكة حسب
الصيغه الهيدروكربونيه اللي بدك اياها، المركب العضوي اللي انت بدك اياه، يتم الانتاج. هون انا هيك صنعت السينثيتيك فيول. Molecular scissor. The result is a liquid component, synthetic kerosene. At the moment, it is possible to blend this with fossil-based kerosene. هو لحد الان مستخدم، ما بيستخدم لوحده، تقريبا وصلوا لنسبه 50% يقدروا يعملوا دمج بيناتهم. يعني كتكنولوجيا انه 100% ما بعرف اذا وصلوا لها، بس هي اللي بيقدر اي واحد يرجع للريسيرش. Kerosene for up to 50% of the total volume of an aeroplane's يعني fuel 50% load. من السنتيك و50% من الفصل الفيول العادي، بس قاعدين ب 50%. هلا بالاحتراق بنتج CO2، بس هو اوريدي شفتوا احنا امتصينا CO2 من الجو مشان نولده، فلهيك بنسميه نت زيرو. يعني لا هو زاد ولا قلل. In the future, however, an aeroplane will probably be able to fly solely on synthetic kerosene. انه يعملوا التكنولوجي انه لا، انه يصير وقوده كلياته من السنتيك فيول. The methods and processes used to produce synthetic kerosene are not new and are used for several other products. The real challenge lies in turning this from something that is technically possible to something that is economically viable. يعني ممكن انت تصنع شيء بالمختبر، بس هل هي الايكونوميكلي افيلابل بيعتمد على كثير. يعني مثلا احنا في عندنا كثير شغلات مع الزمن رخص سعرها، مع ان المواد الاوليه قاعده بتغلى، اللي هو اكثر شيء الماس برودكت تكنولوجي، التعاون ما بين دول العالم وزياده استخدامه. يعني هلا لما تحكي مصنع بده يصنع قطعه كثيره، فالكوست بنقسم عليهم، فبالتالي حتى بصير في ارخص. كثير عوامل رح تعتمد يصير في افيلابيلتي لانه يكون على شكل ايكونوميكالي افيلابل او كوميرشيالي افيلابل. كريسيرش ممكن في بعض المشاريع تبلش بالمختبر وتنهي بالمختبر مهما كانت تحس الفائده منها، لانها كوميرشيالي مش افيلابل. فلازم يكون في اكثر من عامل مشان يصير كوميرشيالي افيلابل، تجاريا تكون متوفره. We can do this by reducing the costs through reducing the cost, innovation, scaling up the production, هو لما يكون ماس برودكت، يكون بينتج كميات كبيره، فايش اكيد راح يكون عندي التكلفه اقل. and optimizing the availability of the resources used. عندنا دائما من المصطلحات المرادفه للهندسه وللطاقه الاوبتيمال. اوبتيماليتي للريسورسز، نستفيد منها بحيث ان استخرج اكبر كميه من الطاقه وما يكون في ضياعات. فهاي هي بتكون اكبر يعني العوامل اللي ممكن تخلي موضوع السينثيتيك فيولز ينتشر على كل مستوى العالم. In this process, since this requires a joint effort from a diverse group of technology development companies within the production chain, we can يكون في تعاون من كل دول العالم من الشركات. اكثر شركات بتشجع هي شركه بورش وسيمن، وطبعا والرائده في هذا المجال المانيا. هذول من اكثر الناس المشجعين للسينثيتيك فيول. only do this by working together. This way, the costs of producing synthetic kerosene will decrease. يعني إذا التعاون رح توصل لمرحلة إنه السعر تبع السينثيتيك لحد الآن هو أغلى رح يصير أرخص من الكونفنشال، رح ينافسوا حتى لو كان الكونفنشال متوفر، حتى بالكوست، مش مجرد إنه نقول هذا صديق للبيئة أو هذا مركب عضوي ما بضر، لا رح يكون الكوست بحد ذاته منافس للكونفنشال. Stimulating a shift from fossil fuels to SAF. Synthetic kerosene is not a silver bullet, but in combination with other SAF production pathways, it will make aviation more sustainable. ممكن على السينثيتيك مع البايو فيولز، يعني مو شرط انه بس خلص يا سينثيتيك او لا، البايو فيولز كمان من نوع يعني انتاجها عن طريق اورجانيك وسستينبل ورينيوبل، وتعتبر نوعا ما كلين لانه نت زيرو، فبالتالي ممكن اعمل دمج مع كل انواع الطاقه المتجدده، فهيك بعمل يعني بقدر ادخل الطاقه المتجدده في كل القطاعات. And even better, SAF brings new economic opportunities for sustainable energy producers, for new jobs. قطاعات جديده قاعده بتفتح، يعني احنا كل ما محاضره بنقول صار في قطاع جديد، صار في وظائف جديده بهذا القطاع، واحنا قاعدين بنلاحظ انه كل فتره في تغير بيتم، يعني في استفاده للناس على حساب ناس، في قطاعات بتسكر وفي قطاعات قاعده بتفتح. فهنا قاعده بتحكي عن مجال كامل، جوب بروديوسر عن طريق السينثيتيك او عن طريق كمان انه يستخدموا البايو فيولز زي ما لما حكينا في محاصيل تستخدم للطاقه او لاعاده التدوير للويست بحيث ان انتج بايو فيولز. ففي قطاعات كبيره قاعده
تستحدث ووظائف جديدة نتيجة التغيرات اللي بالتكنولوجيا اللي بتصير. And for the Netherlands as an international hub for SAFs. This way, sustainability can go hand in hand with recovery for a hard-hit sector, building trust amongst citizens that aviation is working to become future-proof for this generation and generations to come. مشان نضل معتمدين على الافيشن، سواء انه مع تقليل CO2 او اذا الكونفنشن خلص. كمان نوصله لقطاع الطاقة اللي بالأردن. يعني إحنا ليش تفكيرنا محدود بالنسبة لتعاملنا مع الرينيوبل إنرجي؟ اوريدي لازم يكون في تنوع. التنوع هو الوحيد اللي يترستد، لأنه تنوع بيعني أنا ما بعتمد على نوع واحد من قطاعه أو تذبذباته. فعندي وسائل التخزين لا تلجأ فقط للبطاريات، إنها وسائل التخزين اللي هي من أهمها هاي الوسيلة اللي هو إنتاج الهيدروجين، ولازم يكون من طاقة متجددة وبعدين انطلق ما بعده. يعني هلا احنا مفروض وقسم الموارد اللي هو كمان بيعتمد، يعني كثير في عندنا ذكر حتى ابحاث الطلاب تبعتهم كانوا على انتاج الهيدروجين عند الالكترايزر، وكان في تكنولوجي معينة. احنا هلا هدول التخصصين ممكن يلتقوا مع بعض بوسائل تخزين الطاقة المتجددة، تصريف الطاقة المتجددة. فهون بصير انه في عندي sustainability بالنسبه للباور. مثلا بالاردن في حاله مثلا صار يوم غايم ما كان في هواء، كله رح نقلب للكونفنشن؟ لا طبعا، بصير في عندي الهيدروجين اللي ولدته من الرينيوبل بستخدمه لانتاج الطاقه الكهربائيه. ما هو بالاخر شفتوا بصير تم حرق وصارت تتحولت للستيم، كل التوربينات بتدور عندنا، مش شرط تكون مصدرها من الكونفنشن. فالهيدروجين انا هلا في عز الليل بستخدم الطاقه الشمسيه. كيف عز الليل بستخدم الطاقه الشمسيه؟ مع ان الهيدروجين لما ولدته من الطاقه الشمسيه، ولا لما استخدمته هو بانه تدوير التوربينات الستيم توربين، فهو اللي بينتج لك قاعده الطاقه الكهربائيه. صار مفهوم اوسع لتصريف الطاقه والاعتماد اكثر على مصادر الطاقه المتجدده. فالسينثيتيك فيولز من المصادر اللي راح تكون تغطينا الترانسبورت سيكتور اللي هو بيحتاج للانرجي، للفيول في انرجي دنسيتي عاليه. حدا عنده سؤال على السينثيتيك فيولز؟ بنهي هذا الفيديو. هلا بدي اعمل فيديو عن الويف مشان ارجع على السلايد شير. هذا على الكيميكال فيولز، اذا الوقت ممكن استعرضه. هي الويف انرجي، هي ويف انرجي. Marine and hydrokinetic technologies are still a ways off from widespread adoption. But today, dozens of organizations are already working to deploy ocean power systems throughout the world. Marine and hydrokinetic technology, a new wave in harnessing clean, renewable energy from all. We all know energy can come from the wind and the sun, but there's a plentiful renewable resource covering more than 75% of the planet that you might not have thought about. عني عن التايدل. هلا الويف بحكي عن مساحة المحيطات كاملة، اللي هو المية البحار والمحيطات تغطي 75% تقريبا من مساحة سطح الأرض، أو 71%، المهم إشي زي هيك 3/4. فبدنا نستفيد من هاي الطاقة من هاي المصدر لإنتاج الطاقة الكهربائية. ما في إلا طاقة كهربائية، لأنه هو حركة تنتج فيها طاقة كهربائية. The movement of the ocean's waves, tides, and currents carries energy that can be harnessed and converted into electricity to power our homes, buildings, and cities. The energy available in this moving water is called kinetic energy. مش بيستخدم kinetic energy، أو جزء إحنا لفظنا غلط، إحنا دائما نحكي kinetic energy. أي شيء متحرك رح يكون فيه kinetic energy، هي الطاقة الحركية. Scientists and engineers are learning to capture clean, renewable ocean power using marine and hydrokinetic technologies. نسيت أورجيك وياه، بيكون هدول اللي متركينهم في البحر وبيضووا. أورجيكم كيف مبدأ تضويتهم، ما في كهرباء واصلة لهم، هم بيستفيدوا من تحويل مباشر من طاقة لطاقة باستخدام زي الفيديو. هلا إذا لحقت إنه وقت بورجيكم إياه، اللي هم بيكون زي متركينهم إنارة للسفن مشان يهدوهم لطريقهم، بيكون بس طرفها مثبت بس قابل إنها تتحرك. برجي إن شاء الله هسه بورجيكم الفيديو تاعها. Water currents occur naturally all over the planet. Waves crash against coastlines. Tidal currents ebb and flow. And
Large currents move water all around our هلا بحاول اقرب ويكون اوضح ان شاء الله. oceans. We can tap into each one of these sources to generate electricity. طبعا It's هذا estimated that along U.S. coastlines, there is enough energy in طبعا waves هذا الفيديو بيعطي كل الاستفادات، مش بس الويف اللي هو كمان عندك التايدل والهاي. احنا رح نركز بهذا الفيديو لما يحكي لنا عن الويف. and tides to meet a significant portion of America's power needs. هاي رد على سؤالك يا لانا، هاي تقريبا هذا كمان الفيديو امريكا مش الهند. So, how does it work? That depends on what kind of hydrokinetic power you're trying to capture, but the concept is essentially the same: extracting power from moving water. انت بالاخر بدك تستفيد انه في طاقه حركيه بدك تستفيد منها تحولها طاقه كهربائيه. هسه انت تحدد شو اللي بدك تستفيد منه، من حركه الويفز، من حركه المد والجزر، شو بالضبط اللي بدك تستفيد منه. بتحدد شو الجزء الميكانيكي اللي بيقدر يستخرج هاي الطاقه الميكانيكيه ويحولها لطاقه دورانيه. لسه في فيديو انا اول مره كنت بشوفه، عمري ما تخيلت انه الويف ممكن يكون الاستفاده منها بهاي الشكل. حورجيكم اياه يعني فعليا انا اليوم كنت اول مره بشوفه. دائما اللي بعرفه اللي موجود بهذا الفيديو، اذا بدك تستخدم حركه الويف تعتمد على حركه الارتفاع والانخفاض مش حركه تذبذبيه. يعني هسه الموجه اذا انت موجود فيها بترتفع وبتنخفض، هاي الحركه التذبذبيه بتتحول من حركه الموجه لحركه عموديه. هاي بيصنعوا نوع من انواع التوربينات بحيث انه يستفيد من هاي الحركه ودائما تكون باتجاه واحد لتحريك التوربين. فبصفي هلا الجزء الميكانيكي اللي بتستخدمه متناسب مع مصدر الحركه اللي بدك تستخرج منها. حسب اذا بدك تايدل، لا تايدل بستنى بعمل نتيجه حركه المد والجزر بتصير زي الهايدرو، بصير فرق في الارتفاع والميه بتتحرك من ارتفاع لارتفاع. التصميم تبعها زي الهايدرو. هلا بدها تتحرك بالويف، لا تصميم مختلف تماما. فطلعوا على التصميم. For example, a buoy can harness energy from the vertical rise. هلا طول ما الموج بتمشي انت بتحس حتى بالقارب اذا كان موجود بيرتفع وبنخفض بيرتفع وبنخفض. فهون بيكونوا مركبين التوربين او اللي بيعمل البليز اللي بيعمل كابتشرنج للموفمنت للويف، انه بتصير حركتها عموديه اللي هي بترتفع وبتنخفض. فهي الحركه هي اللي بستفيد منها اني احولها لتحريك التوربين طبعا عن طريق جيرز واشياء ميكانيكيه تتحول لطاقه لحركه دائريه. And fall of ocean waves, as well as back and forth and side-to-side movements. فوق وتحت ويمين وشمال. اكثر شغل تصنيع شغال على جزء الويف. يعني احنا كنا في زيارتنا لنيوكاسل كان في رسالتين دكتوراه انه قاعدين بيحاولوا الميلان وطريقه تصنيعه اللي هو بيعمل كابتشرنج للويف بحيث انه يقدر يمتص اكبر طاقه حركيه يحولها. وثاني شيء انه كمان السترينث ماتيريال تتحمل ظروف البحر وخصوصا اذا صار فيها هيجان. التكنولوجيا هاي من اكثر التكنولوجيا اللي لساتها فيها دراسات والديزاين بيتغير وفي ريسيرش كثير، بس هذا مش من الجزء المطلوب منكم. هذا غالبا بيكون اللي هم بيدرسوا بالميكانيك والديزاين اللي هو التصنيع بحيث انه يعملوا كابشرنج. Currents and tides can also spin a turbine in various directions as water moves through an ocean power device, generating electricity. تكون زيها موجودة تحت زي مبدأ الويند بيعتمد عليها. The Energy Department is supporting research on a range of innovative turbine technologies to capture energy from waves, river, and tidal currents. ما خلينا ولا نوع من أنواع الحركة الموجودة اللي استفدنا منها لتوليد الطاقة. Devices that operate in water have to work under turbulent and harsh conditions. They must be built to withstand strong currents and impacts from debris carried in the تتحمل الظروف المحطوطة فيها. يعني احنا في أي لحظة ممكن يصير التيار يكون عالي، بتتعرض للتكسير، الربط، كل هذا لازم يتم أخذه بعين الاعتبار. water. Of course, they also have to be designed to preserve the integrity of the marine environment. على الحياة البحرية. إنه هيك إنه إحنا أثرنا يعني مبدأ طاقة متجددة إنه إحنا ما نأثر على الحياة الحيوية الموجودة على الأرض. One of the greatest benefits of developing marine energy, or ocean power, is that many of our water resources are right where we need them, near the إنه كثير من المناطق جاية قريبة من المحيطات والبحار، فبالتالي لما تولد طاقة كهربائية ما راح نقولها بعيد.
هاي الكيس مش لكل دول العالم، بالعكس احنا حكينا اكثر من كيس كانت المناطق اللي هي قريبة من الشواطئ بعيدة عن التجمعات السكانية أو الصناعية. هاي كل دولة لها خصوصيتها. هو حكي لا، بالنسبة لأمريكا أغلبية التجمعات السكانية جاي حوالي الشواطئ، فبالتالي تكلفة نقل الطاقة راح تكون قليلة. دكتور يعطيك العافية. The most تفضل. populated دكتور areas. بقدر أركب عليها كمان مثلا زي خلايا شمسية مثلا وثبتها على البحر على البحر. أول إشي بدك تثبتها. طب العقبة يعني أنت عندك بدك تنزل. عندنا واحدة في العقبة مثبتينها تحت في نص البحر وحطينا عليها خلايا شمسية كمان. للتبريد كيف يعني؟ تبعها. يعني هي اوريدي مبردة لأنه في مية. يعطيك. بس احنا الخلايا الشمسيه السيئه تبعتها قدرت تحمى. احنا بعض المرات ما بنحاول تعريض كامل لانه اذا حمت بتصير افشنسي. بس انا اول مره طيب ما في مجال انه مثلا بتصير تتغطى بطحالب او مثلا كثير بتصير لا حركه الخلايا اسماك الشمسية فوقيها فوق فبصير تيجي شادد كانت. فوق لا فوق البحر مش تحته. طيب طيب هسه اذا كانت فوق البحر، طبعا بين ما نزلتوا العمود وثبتوها كان مش بعد كثير عالي. مش مثبت في عمود كمان يا دكتور، أنا شفته بتذكر مثبت في حبل لتحت نازل. معومه. طايشه فوق كلها دكتور. والله ما بعرف بس في حبل ثقل. طيب ما بيخافوا كمان من التيارات البحرية إنه يصير عليها كمان انجراف؟ يعني شو الفائدة تنحط فوق البحر؟ هنا بنثبتها مشان بدنا الحركة. طب لما تصير البي في تتحرك شو الفائدة؟ هي تبريد، بتصير عندها تبريد، بس أول مرة فعليا بحس أنا بالعكس رح أترك المحاضرة وراح أشوف إذا فعليا في بي في ممكن تتركب فوق البحر. بس هي كتبريد المية اوريدي وصلتها كتبريد، بس ككونستراكشن وما شاء الله عندنا كثير مناطق احنا يابسه لا تستخدم. في احنا كان في ممكن تكون قريبه من المناطق المائيه بحيث انه الخلايا الشمسيه تولد طاقه اللي بتحتاجها في العمليات، مثلا اذا بدك في موتورات صغيره فبتكون هناك. اما انه هي موجوده لا والله اول مره. لا والله دكتور موجود منها واحدة في العقبة. والله تابعه لشخص ولا تابعه لمحطه توليد؟ والله ما بعرف بس في نص البحر نص البحر. مش في نص البحر يعني. لا أول ارجع. ما تفوت العقبة البحر هذا أول إيش على الجنب بيجي عندك الغندور اسمه. اه في نصه بيجي واحدة صفرة تيجي لجوا. ما زمان ما نزلنا من ما العقبه لا مو قبل مثبت لا حديد بتذكر وبس ولا شيء، بس حبل فيه تحت نازل حبل لتحت ويعني بتذكر. بتحسها بتشوف حركتها لانه مع حركه المي بتتحرك، بتحس هي بحركتها. بتتحرك بتروح يمين شمال. اه هو طلع اذا انا باخذ البنفيت هي مبرده. احنا قلنا انا العدو فكرت انه في الاول هي خلايا الخلايا شمسيه يعني. الشمسيه. العدو الاول الخلايا الشمسيه هو الحراره. فقاعد تحكي انه في حركه بصير حواليها هواء، بس ما بعرف شو يعني حسنات الثانيه ممكن تصير كم حجمها ولا بعرف. هلا انا راح اخلص محاضرتكم من هون وراح ابحث ريسيرش انه شو فائده لما اقعد بعمل خلايا الشمسيه تكون موجوده على سطح البحر، وبقدر ازودكم بالمعلومات مش بثلاثه. ما في محاضره يوم الاربعاء، بس برضو انتم دوروا معي يعني. بقول لكم ركبوا بالاردن، يعني اوريدي كتكنولوجي موجوده بدول ثانيه اللي احنا بسرعه غامرنا وركبناها. فهاي برضو من الشغلات اللي راح ادور عليها، وانتم كمان شو دوروا نناقش فيها محاضره الاربعاء. More than half of all Americans live close to coastlines, where the potential for ocean power is the greatest. And some cities and towns can use power from tidal currents. Marine and hydrokinetic technologies are still a ways off from widespread adoption. لساتهم ما But بيقدروا يعتبروا حالهم قريبين، لسه في بيحاولوا بالديزاين يوصلوا لمرحلة انه يهلوا. بس الواعد بهاي التكنولوجي انه ممكن انت تقريبا تاخذ جزء كبير من الطاقة الموجودة بالمياه. يعني البي في قد ما حسنوا ما قدرنا نستخرج الافشنسي تبعتها 20%. يعني شو ما سقط عليها الضوء ما بتقدر تستخرج ال 20% من الطاقة الموجودة فيه. لا الوين الاوشن او الويف فيه واعد اكثر، انه ممكن يستخرج حوالي 60 او 70% من الطاقة اللي هي للامواج الموجودة فيه. بس كتكنولوجيا لسه بالدراسة. today, dozens of organizations are already working to deploy ocean power systems throughout the world. Marine and hydrokinetic technology, a new wave in harnessing clean, renewable. في الفيديو اللي انا ارجوك اياه للويف اول مره بشوفه بهذا الشكل، طلعوا عليه. Waves break at the coastlines, sometimes strong,
sometimes weaker. There is an enormous energy potential that كنت دائما اقول لكم اذا في مصدر طاقه يعني حركه دائمه مش متقطعه، حتى لو عندي حركه كبيره بعدين قليله يعني متقطعه مش زي الفائده، لو حتى حركه بسيطه بس مو دائمه، فما في حركه دائمه زي حركه الويفز موجوده طول الوقت. فهاي انه فيها بوتنشل انه احنا نحاول نستفيد منها قدر الامكان. that is available round the clock and free of charge. A potential that, if fully exploited, could satisfy 40% of the worldwide demand for power. This equals the output of 700 to 800 nuclear power stations. من الطاقة تعادل 70 ل 700 ل 800 محطة، عبارة عن محطات توليد طاقة نووية. Voigt Hydro WaveGen is developing technologies to convert this inexhaustible energy into electric harmful greenhouse. The option genius. هذا الديزاين يعني ما بعرف جزء، لأنه أنا الطاقة كمتجددة كمصادر تانية غير الطاقة الكهربائية أنا جديدة كمان عليه. طلعوا كيف هلا مش المية بس تدخل هاي الحجرة فيها هواء، بس تدخل بتدفش الهواء وبس ترجع بتدفش يعني الهواء بيلاقي حيز أكبر فبيعمل اللي بيحرك التوربين الهواء مش الويف. يعني أنت بدخل على هاي الحجرة كل ما زاد دخل المية فضغطت الهواء بيتحرك فبيحرك معه توربين. بس المية تنسحب من هون بينسحب بصير في حيز بالهواء هون أكتر فبيتحرك الهواء لهناك، ومبرمج المحرك يتحرك بنفس الاتجاه على التو فورسز مش بقلب اتجاهه. فتخيلوا إنه هذا هو المنظر تاعه. Closed chamber has an opening beneath sea level, which allows water to flow from the sea to the chamber and back. تتحرك من الشامبر اللي هي الغرفة المغلقة وبترجع، بس ما بتوصل يعني المية لغاية هون ما بتوصل لغاية التوربين، مش هي اللي بتدير التوربين. The water level in the chamber rises and falls with the rhythm of the waves, and air is forced forwards and back. بتجبر الاير انه ينضغط لان هي حلت مكانه فبيفوت لجوا، وبس تنسحب الاير بيرجع لبرا. بحركه الراحه والجاي للاير بتم تدوير التوربين. Backwards through the turbine, connected to an upper opening in the chamber. As it is compressed and decompressed, the airflow has sufficient power to drive the Wells turbine. يعني تحرك بالعكس بجهتين في طاقة بتدير فيها المراوح. It is a feature of the Wells turbine named after its inventor that it is driven in the same direction by both. سواء راح أو تحرك بتكون مصمم إنه يدور بنفس الاتجاه، ولا غير عن هيك ما بستفيد منها، بتصير طاقة متقطعة وباتجاهات مختلفة، لا بضلوا عاملين الديزاين إنه يدور بنفس الاتجاه. Forward and reverse airflow through the turbine. Even relatively low wave motions can generate enough كثير ضعيفة رح تكون enough مشان generate electricity. airflow to keep the turbine moving and to generate energy. هذا كتكلفة، يعني لسه هدولاك بدك تحطهم جوا المية هذا كتكلفة شو بكلف؟ يعني كتكنولوجي بس مجرد الهاي تشامبر موجود بميلان على حافة الشط. يعني أنا شفت هاي يعني الباور بلانت أول مرة بخطر ببالي إني أستفيد من ضغط المية إنها تضغط هواء وهواء اللي يتحرك. ففعليا كانت هاي من الفيديوهات جدا لفت انتباهي اللي حكيتها حبيت أورجيكم إياها، بالإضافة لللمبة اللي بتضوي بنص أنا والله كنت أفكرها بطارية. يعني أنا الويف ما كتير كنت أدخل فيه لأنه بحس مش بكثير بعاد عنه إنه يكون في عنا ويف إنرجي. أنا كنت أفكر إنه في بطاريات بتم تغييرها اللي هي بتضوي، مش إنه هو نفسه بيولد طاقة كهربائية من حركة الويفز، يعني أوريدي مولد لحاله. This is how easily energy can be generated with a wave power station, day and night, all year round, as long as there are waves. إنه فيها باور ستيشن نهائية. ما بعرف بجوز بعيد وبزيد بنفس الجملة، بس أنا فعليا هاي التكنولوجيا بهاي الطريقة يعني كتير لفتت انتباهي. في ما بعرف إذا أنا فتحته ولا لا، أورجيكم هدول اللي بيكونوا موجودين للإنارة هم هيك تقريبا بيكونوا موجودين هاو ات ورك. أيوة إن شاء الله يكون شارحين عن المبدأ. 53 بس شباب دقيقة بس، هو أنا راح أعدي على الفيديو بس على الجزء. هيا شايفين هاي اللي بتضويه وبتعطي التنبيهات.
طلع بس لتحت كيف توصيلتها. انا كل فكري انه هو عباره عن بطاريه. نزلنا لتحت، شايفين؟ هاي من مبدا لانه بس ترتفع وتنخفض بتهرب. اي شيء اختلاف ضغط، اختلاف بيتم توليد فيه الطاقه الكهربائيه. يتم توليد وشحن الطاقه الكهربائيه نتيجه نفس الويف. طبعا لازم يكون في لها طرف مثبت وطرف قابل انها ايش تتحرك. هذا اللي بيزود بالطاقه الكهربائيه اللي هي هلا هون اذا بدي اخذها لحالها. هاي ممكن تكون زي عباره عن محصول كامل بتولد طاقه كهربائيه بتم تجميعها بصير عباره عن باور. ف ممكن تكون كيونتس مفصوله او انها تكون عباره عن توليد الطاقه الكهربائيه كامله. بل بس انه السلايدات شو استعرضهم معاكم المره الجايه. Wave energy is created by the movement of the ocean's surface. بضل عندي السلايد شير استعرضهم بشكل سريع. زي ما حكيت انا البايو فيولز، وهي المحاضرات مش داخل معكم بالامتحان، يعني ماده الامتحان كانت لاخر سلايد شير هو البايوماس. في حدا عنده سؤال او استفسار؟ شباب صبايا سؤال استفسار؟ طب معناته بنهي الميتنج وان شاء الله اي من الامتحان والله كمان لسه ما خلص معي. اي ملاحظات او بس اخلص الامتحان زي ما قلت لكم ببعث لكم عن طبيعته، وببعث عن اي شيء اذا في شيء معين بخصه بكتب على المنصه وببعثه كمان على الجروب. اذا خلال ساعتين ببعث اسم الشاب اللي تتواصلوا معي مشان اللي حاب الاي دبل اي ذكروني مشان ابعثه. غير عن هيك ان شاء الله من لقائنا الجاي بيكون وقت الامتحان الساعه 8. راح اكون موجوده يا شباب طول وقت الامتحان معاكم على الواتس. لا تبعتوا على الجروب. اي واحد عنده سؤال او استفسار بيصوره ببعث لي على الخاص وبجاوبه مباشره. بطول فتره الامتحان اللي راح احدد قديش وقتها وراح ابعث لكم اياه، انه راح اكون موجوده معكم مشان اي استفسارات. دكتور فان شاء الله تكونوا موفقين وتجيبوا العلامه اللي بدكم اياها. هيك بنهي الميتنج. السلام عليكم.